بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك اليوم ان شاء الله غنحاولوا نخدموا على اركجيس اونلاين. دونك كيفاش غادي فيزياليزيو فيه لي كوش دو فورم ديالنا، كيفاش غادي نجبدوهم وكيفاش غادي نخدموا بهم. دونك اركجيس اونلاين، نفتحوا الكونت ديالنا، كونت اللي خدامين بيه. الا كان عندنا كونت اورغانيزاسيون، نفتحوا الكونت اورغانيزاسيون ديالنا. كان عندنا كونت عادي ديال الاستعمال العادي الفري تريال ديال اركجيس، وكلينا نخدموا بيه بحال وراه كلتا الحالتين. انا درت لكم فيديو بالنسبه للناس اللي باغيين يصايبوا كونت ديالهم في اركجيس اونلاين، ولا الناس اللي يستافدوا من هذاك الكود بروموسيون ديال اركجيس اورغانيزاسيون. المهم ليسونسيال سكو بجوج غادي يدخلوا، بجوج غادي يخدموا بنفس لابليكاسيون. هي اركجيس اونلاين اللي اكسي عندنا لاكسي، تعطيك الحق لاكسي لاركجيس اونلاين. دونك لاركجيس اونلاين باش نعاود نذكركم، هي واحد لابليكاسيون اللي هي اونلاين اللي كتسمح لينا اننا نبارطاجيو لاكارت ديالنا اللي درنا لها لا كونسيبسيون في اركجيس برو، نبارطاجيوها في الويب. كتولي ديك الساعه كتولي ويب ماب. دونك كنجيو بالنسبه للناس اللي عندهم لا فيرسيون فرونسيز، دونك عندهم كارت اوليو دو ماب، كاين كارت. انا بالنسبه لي عندي لونغلي، دونك ماب، كنكليكيو على ماب وكندخلوا هنا كيعطينا هذه هي الانترفاس ديال الماب، ماي ماب. دونك هنا ملي كنقدروا ناجوتيو لي فيشي دو فورم. هنا كنبدلوا البيز ماب، يمكن لينا نبدلوه نديرو ايماجاي، نديرو اي فون بغينا نخدموا عليه. دونك كنمشيو كنديرو ادد ولا اجوتي وكنزيدو لا كوش دو فورم ديالنا، ادد لاير فور فورم فايل. دونك هاد لي لاير ولا لي كوش دو فورم غادي نزيدوهم دوبوي ان دوسي. كيكون عندنا ان دوسي، وهذاك لو دوسي خصو يكون زيب. يعني ملي كنصاوبو لا كوش دو فورم ديالنا، اما تكون لين ولا بوليغون ولا كيما كانت، ولا كان عندنا شي فايل عطانا شي واحد دوسي شي فايل ولا صوبناه ولا شي حاجه، يمكن لينا نديرو نزيبيوه عاد نجيبوه هنا. دونك الا ما كان زيبي غيعطينا الميساج ديالها. دونك غنحاولوا دابا نصايبو نبروجيتيو لا كوش ديالنا زيب، مثلا ديال لي زامو ديال لي ريزيرف، لي زامو ديال دو شاس. مثلا عندنا سو فورم زيب، دونك شاس هنا درنا سو فورم دو شاس. غنفتحوه ونابورتيو لا لاير، يعني غنابورتيو لي كوش دو فورم ديالنا. سو سون دي بوليغون، دو سامبل بوليغون. دونك غنتسناو شويه بما تيليشارجا هذاك لو فيشي. Vu que ça dépend, il a quel fichier volumineux, donc ça prend du temps. Donc هادو هما لي كوش اللي عندنا. بالنسبه لي زامو ديال عندنا لي لو اموديي، نديرو مثلا بارنو امودياتير باش غادي ديفيرونسيو ما بين لي زامودياسيون. هنا يمكن لينا نشوفوا لي كوش دو فورم ديالنا. دونك عندنا لي ريزيرف دو شاس وعندنا لي زامودياسيون. دونك هادو هما لي زامودياسيون اللي كاينين في مثلا لا ريجيون باغ اكزومبل، وهادو هما لي ريزيرف دو شاس. هادو هما لي ريزيرف دو شاس اي لي زامودياسيون. يمكن لينا هنايا نموديفيو. ليسونسيال ماشي هو هذا، ليسونسيال باش نوريكم ان اون كارت عاديه يمكن لينا تولي ويب ماب. دونك هنا ملي كنزيدو هاد لي كوش دو فورم كنديرو سيف، كنسجلو هاد الفيشي، كنعطيوه السميه. مثلا غادي نديرو شاس 2020. طاق كنديرو شي مود كلي كي نو بيرمي بار لا سويت دو ريبيري لا باز دو دوني، دو ريبيري هاد لا ماب ديالنا. نقدروا من بعد نبحثوا عليها ونلقاوها سيف با. دونك هنا راه كنسجلو دائما في الكونت ديالنا. ملي كنخدم في الاورغانيزاسيون راه كنسجل في الكونت ديالي. هنا كنمشي كندير شير هي بارطاجي، انا نبارطاجي هذيك الويب، نحاول نبارطاجي انا مع الاورغانيزاسيون ديالي فقط باش ما تخرجش لإيفري وان بيبليك.
دونك راني نبارطاجيها، يمكن ليا ندير ايفريوان الا بغيتي تبارطاجها مع البيبليك. هنا كندير كري، غادي نبارطاجيها، ولكن غادي نكري واحد الويب ابليكاسيون، سواء غنستعمل هاد لي موديل اللي كيعطيني ديال لي زابليكاسيون، سواء غنمشي للويب ويب اب بيلدر، هو كيعاونني باش كنصايب لابليكاسيون ديالي فاسيلمون. دونك كنخلي هاد الاسماء هما هادوك، نجي كندير جيت ستارتد. هنا كيعطيني الانترفاس ديال اركجيس ويب بيلدر اب بيلدر. دونك هنا كيعطيني لي كوش دو فورم ديالي، يمكن ليا نشوفهم، يمكن نفيزياليزيهم، يمكن ليا نديزاكتيفي شي وحده ونخلي الاخرى. المهم يمكن ليا ليسونسيال هما هادو لي كوش دو فورم ديالي، انا بروتيتهم. نختار هاد الستيل ولا هاد الستيل ولا اللي بغيت، اي ستيل عجبني. هاد لو تاب، نختار لو تاب، نختار لو تاب اللي كيعجبني، نختار لو ستيل اللي بغيت، هاد لا كولور مثلا، نختار لايوت، يعني الطريقه فاش غيبان، كيفاش غادي يبان ليا. ولا لا بغيت نامبريمي، ملي كنبغي نامبريمي دونك هنا كندير سيف. بغيت ندير نفيزياليزي قبل ما نتيليشارجي، يمكن لي نفيزياليزي قبل ما نتيليشارجي. وهنا كاين هاد لو كود هذا، جو بو لو سكانو بالسمارت فون ديالي، ديك الساعه غيبروجيتي ليا ديريكتومون لابليكاسيون، يعطيني لو لين داكسي على لابليكاسيون ديالي. وغندخل دائما الا كان عندي كونط دورغانيزاسيون ضروري خصني ندخل بالمود باس، ما يمكنش اي واحد ياكسيدي لهاد لابليكاسيون ديالي. يعني انا كنحدد الناس اللي غادي يستعملوا، اللي غيكون عندهم لاكسي لابليكاسيون. هنا غادي نرجعو غنديرو هوم باش نشوفو لابليكاسيون ديالنا، نشوفو فين تسجلات، واش تسجلات ولا لا. دونك كنجيو الكونتنت كونتوني بالفرنسيه، كونتنت، وهنا كنلقاو لابليكاسيون ديالنا كاينه، هي ويب مابين ابليكاسيون اللي بارطاجي في لورغانيزاسيون ديالنا، هي هادي. دونك هنا كليكيو باش نشوفو. دونك هي هادي لابليكاسيون ديالنا. هنا كنشوف كنديرو فيو ابليكاسيون، نفيزياليزيو لابليكاسيون ديالنا. دونك هاد لابليكاسيون راه on peut accéder à tout moment et n'importe où par tous les moyens، اما بطابلات، اما بتليفون سيلفون، اما ديسكتوب، اما بلابتوب. هنا راه يمكن لينا نشوفو لابليكاسيون ديالنا كيفاش داير. هادي سيت ابليكاسيون لي اون لين. دونك هنا راه يمكن لينا نخرجو، يمكن لينا نزيدو اي كوش دو فورم بغينا ونديوهم معنا للتيران. هنا يمكن لينا نتبوزيسيوناو بهاد البوطون كيعطينا لا لوكاليزاسيون بارابور لي ريزيرف، بارابور لي زامودياسيون، بارابور دونك هنا من خلال هاد شفنا كيفاش الكارت لي كريي او نيفو ديال اركجيس برو، ولا لي كوش دو فورم كي سون كريي بار او نيفو ديال اركجيس برو، نقدروا نكسبورتيوهم ونردوهم دي ويب ماب، يعني دي كارت كي سون اللي نقدروا ناكسيدو لهم بار انترنت n'importe où et avec tout type de moyens. وشكرا.